التاير بنشر. لك الحق. طال عمرك. علاوي خطفوه. شنو؟ علاوي علاوي. ايش بيه؟ خطفوه. لو ما يخطفوه هو باعني بعد. قاعد يفتشون بالبيت. انت مو اخوه، روح طلع. ايش طلعه؟ ما عندي احد وياي. دروس خطفوه عصام دروس. خاطر امه مرة سوت لنا دولمه طيبة. روح يمي هاي روح. لك عاش ابو السيك. فوج الاول جازم قاعد درهاب. لك عاش امي حلوة يا عمي. وين الكت موجود؟ ابو السيك حياتي. عيوني. شلونك قلبي؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ والله الحمد لله ضلعي. يا هلا عيني. اريد انخاك. قول. على عينك. علاوي صديقي تذكره. علاوي اي. ايه مو باعني؟ اي صحيح باعك. نزل من حمايتي خطفوه. وهسه اليوم جاني اخوه يريد شو اسمه نوقف له ونطلع ما ادري شنو، راح طلع منه شمرة الداخلية بعد رجعه. فديتك انا. اودي لك العساكر تحب؟ وجه حب. يلا شباب توجهوا لي، توجهوا للقنارات، توجهوا للقنارات بسرعة، توجهوا للقنارات شباب. عوش الفرقة الذهبية. عوش الابطال، عوش الابطال. بس انا قنر ترى اريد ارجع ايام الثمانينات. طبعا طبعا معروف عنك انت. يا اخوه. هذا الجهاز الذي وضع نصب عينيه امن. يلا شباب يلا توجهوا عيني. يوم نرتبهم ابو السيك ما نريد واحد عايش. طبعا طبعا يدقون بضلعي اللي ابو شارب. فديتك فديتك، تذكر ايام الثمانينات. فجر نفسي مرتين انا. طبعا اتذكر اتذكر. تذكر عمي يا ابو شارب مو مثل عساكر هسه طلقه طلقتين يموت. أيوة، وصلنا ترى وصلنا هنا مقرهم. تحب نطب لهم لو نوقف نتفاوض؟ نتفاوض؟ يلا نتفاوض. يلا لا تفاوض ابو شارب. شلونك ياب؟ اهلا وسهلا. يا ابو علاوي يمكم؟ لا. اي موجود يمنا. شنو متطلباتكم والله؟ متطلباتنا عليه مليون. عليه مليون؟ نعم. انت تعرفني؟ لا ما اعرفك. انا ابو شوارب. على روحك على روحك. على روحي مو؟ أي باوع نعم. باوع راح نفسكم الوحيد انت راح ابقيك عايش حتى تسال علي انا منو. حلو؟ هي نشوف. انا سمع قافل على المليون. انا مو الوحيد راح ابقى عايش، العصابة كلها راح تبقى عايشه. يلا نشوف بس ما تعطيني يعني ما تعطيني اياه؟ قافل على المليون؟ ما اعطيك اياه ما اعطيك اياه علاوي. ابو السيك ابو السيك عيني. غير تصرف حبيبي. ماكو اشكال هسه كسر المقر تكسر. وجه نداء كلهم وجه نداء خلص الجنرات وجه. يعني نطب لهم؟ طوب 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 بعد طوب. شبوا طبوا طبوا. يلا باكر طب طب طبوا كلكم طبوا طبوا. طبوا هجمة المقر، منطقة المحرقة العربي. خليها منطقة مع عصابات. اهجم. فوق بيت علي بن ولا ذاك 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 ابو السيك تمام خلصوا بعدهم ابو السيك. راح والله بقى منهم واحد. شوف هلسوا علي سو. لا وين علاوي؟ هذا يخشى. انتشروا انتشروا. هذا شنو البايسكل؟ علاوي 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 من هذا يصيح؟ هذا علاوي. هاي منو؟ ابو شوارب ابو شوارب ابو شوارب اخويا. ايه اخوك مو لك بعتني لك يشلك تبيعني. لا تبكي طبولك مكافح. اخويا شلونك؟ لك تبيعني اخويا. وين بايعك انا؟ وين بايعك؟ وين بايعك؟ امشي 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 والله الخاطر امك ومرتك والله وجهالك والله الخاطر. شيلني شيلني ما اقدر امشي شيلني. ما تقدر تمشي؟ تعال اصعد امشي امشي. يلا شباب على السيارات. هذا ابو السيك ابو السيك هو اللي وقف لك ترى ابو السيك. لا دلل. كفو منكم. وين هذا الاشقر؟ وين هذا الجلد؟ وين هذا الابيض؟ عرفتني هسه؟ علاوي. راح ارجعك لوزارة الداخلية وتقرص شو اسمه مالتك بعد وتقعد. okay؟ ماشي ماشي.